الزمالك بيعمل عظمه يا جدعان. الزمالك يكسب بيراميدز 1-0 ويتصدر الدوري. تقول لي ازاي الزمالك بيعمل كده؟ اقول لك ما اعرفش. لعيبه الزمالك كلها بتلعب بروح، مفيش لعيب بخل بنقطه عرق النهارده في الماتش. من الشوط الاولاني والزمالك بيلعب صح وضايع كتير جدا، والشوط التاني مع تغيير طريقه اللعب من 4-2-3-1 ل 4-3-3 الزمالك مسك الماتش وضايع كتير جدا. عصام عبد المجيد جاب الجون من ضربه جزاء، والحقيقه الماتش ده يخلص 5-0 للزمالك بكميه الفرص اللي ضاعت دي. الزمالك لعب ماتش كبير قوي، وكابتن معتمد عمل ماتش كبير قوي. الزمالك اتصدر الدوري عن جدارة بالرغم من الغيابات وضغط الماتشات. الزمالك بيلعب الماتشات كأنها نهائيات، مش ماتشات كاس، لا، كأنها نهائيات أفريقيا مثلا، بالروح اللي بنشوفها في الملعب دي. الحقيقة بيراميدز ما ضيعش حاجة النهاردة، وكابتن معتمد واللعيبة حدوا من خطورة بيراميدز ولعبوا على أخطائهم. مش هقدر أقول مين كان أحسن واحد في الماتش، عشان كل اللعيبة حرفيا مموتين نفسهم في الملعب. بتزيرة وناصر منسي قدام، وكل اللعيبة اللي ورا. انتوا من وجهة نظركم مين كان أحسن واحد في الماتش النهاردة؟ مبروك للزمالك المكسب والصدارة، ومبروك لجمهور الزمالك العظيم على اللي بيعملوه ده، بالرغم ان الالتراس ما كانش موجود في الملعب النهارده.